ال medial vagus nerve وال lateral phrenic nerve. هذا نازل راح لوين؟ لل phrenic. هذا vagus nerve، هذا اول واحد more medial، بصفه phrenic nerve يصير lateral له. اما هذا فهو تابع لل supraclavicular nerve. هنا عندي ال ansa cervicalis، مو هالقد واضحة هنا، مو هالقد واضحة. على هذا يكون اوضح، على هذا. هاي هسه ال vagus nerve، هذا more medial، lateral له هذا ال phrenic nerve. اما بالنص هذه ال ansa cervicalis، ولو نتبعها هذا ال branch مالته C 2 C 3، يجي يفتر ويكمل ويا من ويا ال hypoglossal ال C 1. ترى صار ثاني. هذا عندنا منو؟ ال vagus nerve، واضح جايبين؟ ال vagus nerve هذا، وها على ال scalene anterior ال phrenic nerve. اما هذا اللي ينزل branch اللي جوا يصعد لي فوق ال ansa cervicalis، هذا branch مالتها C 2 C 3، يكمل لي فوق C 1 ويا ال hypoglossal، كمل لي فوق. ترى الثاني هذا deep cervical artery، هذا عندنا ال subclavian artery. انزين، بعد ما عندنا شيء هنا نفتر. هذا spinal accessory nerve، وهذا مالت spinal accessory nerve. طبعا هو هذا مكان مالته محير لان شايلين ال levator scapulae، بس هو الواحد لو ينتبه له زين ما عندنا nerve من ال posterior غير بس هذا تقريبا بهالشكل هذا. زين، عندنا هنا هذا ال artery، هذا ال artery deep cervical artery، هذا وين deep cervical artery، وعندنا هنا هذا ال nerve، هذا ال nerve dorsal scapular nerve. مضبوط. زين، هذا كذلك spinal accessory.